دافعوا عن وطنكم، دافعوا عن أبنائكم، دافعوا عن الأجيال القادمة. تحية طيبة مشاهدي قناة عين الأحياء الإلكترونية لحساب بطولة وطن المواهب الثانية على كأس رعد الشمال الجولة الثالثة المجموعة السابعة قمة فرسان بحرة والغرافة. نستضيف في هذه اللحظات الرئيس العام لكرة القدم في فرسان بحرة الأستاذ سعد البقمي، واللي نرحب فيكم أبو فيصل ونقول لك فرصة سعيدة. الله يبارك فيكم ويحفظكم إن شاء الله، والله يسعد مساكم إن شاء الله بالخير والرضا. لاعب سابق في فترة ماضية، بطولة تهتم بمواليد 1420 17 سنة بالتحديد، كيف شايف هذه الفئة العمرية؟ والله الفئة العمرية هذه صراحة يعني شباب واعد وشباب يعطيك في الملعب، فاحنا مهتمين بهم لأنهم هم من شباب المستقبل بإذن الله إن شاء الله. العاملين على هذه البطولة الشيخ أحمد بن عيد المالكي، لديه مشروع رياضي اجتماعي ثقافي، كرم المتفوقين دراسيا في فندق كروان بلازا ولا زال يعد بأن يكرم المتفوقين في قادم الأيام، كيف شايف هذه الخطوة الغير مسبقة؟ الشيخ أحمد المالكي صراحة رجل نشكره كثيرا ورجل متميز، ونقول الله يحفظه إن شاء الله ويوفقه، وإن شاء الله نشوف منها الأكثر والأكثر إلى أهالي محافظة جدة وأمارة منطقة مكة المكرمة. فهو رجل صراحة يستاهل الشكر منا والدعاء له بإذن الله أن الله يحفظه ويحفظ أبنائه وأنه يوفقه إن شاء الله. وهو أعطى مجهود كبير وأدى للمجتمع، فهو يعني صراحة هذه ثاني سنة احنا نشارك، فهو يقدم الكثير والكثير، ونقول شكرا يا أحمد المالكي، وأنت رجل صراحة قدمت الكثير وأنفقت أموالك، فالله يحفظك إن شاء الله ويحفظ لك عيالك ويوفقك إن شاء الله ويحفظ المملكة وحكامها إن شاء الله. الملعب يحمل اسم شهداء الواجب. صراحة رجال الأمن ورجال الجيش ورجال وشهداء الواجب رحمهم الله، ندعي لهم بالرحمة، فهم في قلوبنا، وندعي لهم إن شاء الله أنهم يكونوا من الشهداء وأنهم في جنان الخلد بإذن الله رحمهم الله، وحفظ أبنائنا الباقين في الجيش وفي رجال الأمن جميعا. فنشكر جميع ونشكر أحمد عيد على هذه اللفتة إلى رجال الواجب رحمهم الله. الآلية في فرسان بحرة بالتحديد، آلية تسجيل اللاعبين، آلية تصعيد اللاعبين للأندية السعودية، اشرح لنا هذه الآلية. والله عندنا احنا فريق الأول والفريق البراعم والشباب، فعندنا مدربين مثل ما ترى أحمد علي والأستاذ حسن، فهم مدين الواجب وقايمين بالشباب، ويحضر عندنا تقريبا 65 لاعب كل ليلة في ملعب البلدية في مقر فرسان بحرة، وبالشركة الحمد لله شبابنا راحوا اللي للوحدة واللي للطائي، فهم يعني بس المشكلة عندنا احنا لسه باقي ما سجلنا في رعاية الشباب، هذه مشكلة نعاني منها أهالي بحرة، على أن قدمنا أوراق نادي بحرة اللي سيضم إن شاء الله محافظة بحرة جميعا، فنتمنى إن شاء الله أن نادي بحرة يقبل إن شاء الله ويسجل، ونكون احنا إن شاء الله داعمين له وواقفين معه إن شاء الله. أما احنا فحد الآن لسنا في تابعين لرعاية الشباب، ولكن نطلب إن شاء الله أن نكون تابعين لها إن شاء الله باسم نادي بحرة إن شاء الله. الوصيف في العام الماضي أين ترى في هذا العام؟ والله العام أخذنا الوصيف، ونتمنى إن شاء الله السنة هذه بإذن الله أن نحقق إن شاء الله الفوز ونتأهل إن شاء الله إلى المباراة النهائية بإذن الله إن شاء الله. يعطيك العافية، نتمنى لك التوفيق، واسفين على الإطالة أستاذ سعد. أشكرك صراحة، والله يعطيك العافية ويعطي المصور ويعطي الحضور والمنظمين، ونشكرهم جميعا صراحة أهل الملعب وإدارة الملعب وعلى رأسهم الشيخ أحمد المالكي، نشكرهم جميعا من أعماق أهالي بحرة، أزفها لهم ونشكرهم جميعا إن شاء الله. الله يسعدك.